هسه هيك لا تدفش. السلام على الزلمة. السلام. معلم شاهين، ليش رجعوك لهون؟ مو على اساس رحلوك على سجن الجبل؟ لا لا بطلوا، رجعوني لهون. وبإذن واحد أحد مدة وطالعين كلياتنا من هون. ايوه، شلون؟ جناب الوالي اجا صبي، ان شاء الله يربى بعزه. امين. وبده يطالع عفو عن كل المساجين شروانا. ها ها يا سلام، هي خبرية، هي خبرية. ولا سيفو؟ شبه اذنك؟ ولا شيء، ايدك. لك مين هذا اللي علم عليك هيك ولك؟ هداك. ايوه، وانا لازم رحب فيه هسه هيك. سمعونا الفاتحة على روحه يا رجال. لك تعال وين رايح؟ ايدك هيك ولك. قوم فز على حيلك ولا؟ لك قوم فز بسرعة. ولي عبدو. معلمي، انت شو اللي وصلك لهون؟ شلونك شاهين؟ تفضل ربك. اهلين بالكبير. اهلين شاهين. خليل، عبدو ما بيعملها. والله يا شيخي ما عاد حدا حذر على حدا بالايام. اذا بشوفه بعيني ما بصدق.